افريكار هي association culturelle. L'objectif نتاعها مش كيما قالوا برشا معناها juste pour faire les événements هكا هاو. Non، هو l'objectif نتاعها صحيح باش تعمل اي حاجة culturelle، tout ce qui est معناها tout ce qui est تابع l'art، يعني مسرح، موسيقى، عروض، حاجات هكيكا. Donc à part les spectacles اللي تعملهم، كيما قلت المرة الاخرى، راهو فما des ateliers باش يتحلوا. Des ateliers هما باش يكون bien sûr l'accès نتاعهم gratuitement. عندنا معناها des fournitures، عندنا برشا حاجات باش ناخذوهم للصغار وللكبار واللي يحب معناها اللي مغروم، للعباد اللي Des ateliers نتاع شنو بالضبط؟ Voilà، des ateliers نتاع musique، نتاع dessin، نتاع مسرح. باش نجيبوا des formateurs، باش نجيبوا عباد مع des coachs في كل domaine من les domaines اللي عندنا. هذوما les objectifs نتاع l'association. L'objectif نتاعها هو باش تخلق ال notion نتاع ال culture في ال région نتاع نابل pour le moment. Pour le moment خاطر كيما تعرفوا راهي مازالت ميته شوية معناها côté culture وكل شيء. Déjà حتى les spectacles في نابل ماهوش قاعدين، ما فماش معناها هكا كل جمعه كيما نلقاو في تونس par exemple، كل جمعه فما عرض، كل جمعه فما spectacle. ليه في نابل تلقى مرة في الشهر وديما بمشكلته معناها. Spectacle الزيارة، علاش اخترتوا الزيارة؟ انتم عملتوا قبل شنو هما les événements اللي عملتوهم؟ احنا في l'association، l'événement اللي خدمناه قبل هو documentaire نتاع نيلسون مانديلا في الحمامات في الصيف، ووقتها معناها مازال دوب تعملت l'association، c'était en juillet. Donc تويكا ciné-spectacle اللي هو معناها un spectacle كبير كيما عرض الزياره. Donc اخترنا نابل bien sûr خاطرنا من ال région هذيا، و puisque j'imagine معناها ونتصور الناس الكل تحب على الزيارة والناس الكل تحب على العرض هذه، surtout في نابل. معناها اخر عرض bon صار في بني خيار، c'était je pense le 17 ديسمبر. ومعناها في جرامبيليا زاد. في جرامبيليا le 8 جانفي. كنت نجم تجي من الصغار للكبار، هو ciblé للعباد الكل، donc les générations الكل، كان الكبير باش يجي باش يعمل جو، وكان ال jeunes وكان الصغار زاد نجم كلهم يعملوا جو باش يشيخوا على الاخر. Les tickets sont déjà disponibles في مكتبة نعيم نابل au centre Niapolis. Bon, pour plus d'informations يطلبوا 28 139 139. Déjà هو قاعد يتعدى في spot عندكم انتم presque chaque jour قاعد يتعدى. Donc موجود هاكم في les pages sur Facebook. قداش sont tickets؟ Le prix est très très raisonnable en introduction. حتى برشا يقولوا لي غالي وكل، ماهوش غالي. ماهوش غالي. بالرسمي اللي يعرف الزيارة ماهوش غالي، c'est à 25 دينار كهو. كهو. راديو.